بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم عافنا فيمن عافيت، واهدنا فيمن هديت، وقنا واصرف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأوفياء، زبائننا الأعزاء، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا. نبداو ال live إن شاء الله. أرواح أرواح، شدي التليفون تاع داك دير لي به. ديما كما عودناكم خاوتي خياتي، مع جديد، مع السلعة جديده، جبنا لكم شوية داخل السلعة هاي ورا، ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف اجبد لي هذه، شوف نبداو لهم بال شد لي، شوف دقيقه، شد لي. عليه افضل الصلاة والسلام. شوف اختي جبنا عندنا كاع، شد لي التليفون، شد التليفون. شوفي اختي شوف جبنا لكم ربي يبارك اليوم. شوفي ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفي المقله ربي يبارك اللي هبلتونا عليها، جبناها لكم ان شاء الله في موديل جديد، ديكور جديد، همه جديده، طابعه جديده. شوفي السمك تاعها كيفاش، شوفي اليد البرا تاعها كيفاش دايرة، ربي يبارك مخدومة بالكربون. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، فيه نظام توزيع الحرارة ربي يبارك، فيه ال cachet l'agrément تاعو شركة السي للاستيراد والتصدير بني مزاب ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها من الكبيرة للصغيره، ها ورا الصغيرة تاعها. شوفي ربي يبارك، شوفي هي حامية شوية ولكن حاجة علامة top ربي يبارك، première choix ربي يبارك. ها مازالت سخونة، ها من البور للبازار. ها شوفي ربي يبارك ما شاء الله، راك تشوفوا ربي يبارك ما شاء الله، تحفة جديدة، همه جديدة ربي يبارك، كوبا جديدة، la gamme جديدة ربي يبارك، سعر جديد. نحشم بها نطيب فيها. لا تحشم طيب فيها، لا جات خير منكم ولا وجوهكم اعز من كل شيء اختي الكريمة. شوفي ربي يبارك ما شاء الله، ما تحشمي ما والو، طيبي فيها وانت تتقلشي، ما عندكش. ارواحي الابو القلاليل هنا، انا هنا واجدين اختي، مرحبا بك. قلنا لكم فيها هذه اللي فيها 20 سنتيمتر، هذه فيها 20 سنتيمتر، وكاين اللي 24 اكبر عليها شوية، وكاين اختي 26، هذه 26 تاعها، كاين 26 تاعها. وراه شوفي ربي يبارك ان شاء الله، ما تلصق ما تحول ما تزول، مضادة للصدى. ها حمام couleur تاعها يبقى كيما راه. شوفي ربي يبارك، شوفي ربي يبارك، ديري النار هنايا، تحطي النار منا تسخن منا، نظام توزيع الحرارة. شوفي ربي يبارك ما شاء الله، تحفة تحفة ربي يبارك. ها شوفي ربي يبارك البرا تاعها كيف داير ما شاء الله تبارك الرحمن. ارحي طول سربي عندنا فيها ال vingt وال 24 وال 26 وفيها ال 28 يا مدام، فيها الكبيرة ثاني تاع العائلات الكبار ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. راك شوفي فيها ربي يبارك، couleur جديد، طابعه جديدة، همه جديدة، تيفار original ربي يبارك. هي ثقيلة ما تشوفوهاش كيما هكذا في ال live، même كي يجي ان شاء الله الصباح غدا صباحا انا كي تهزيها وتشوفيها وتعايريها وحدك. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. شنو يقول لك؟ شنو يقول لك؟ اقرا لي، اقرا التعليقات انا نهضر قريتها. قلنا لكم فيها اختي، شوف فيها ال 28، فيها ال 26، فيها ال 24، فيها ال 20. صح عندنا ال motif عندنا كبيرة تاع ال restaurant تاع المحافل الدولية. ها شوفي ربي يبارك، شوفي ربي يبارك ما شاء الله ثاني تبارك الرحمن. شوفي السمك تاعها، الغمق تاعها، شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. راكم تشوفوها، راكم تشوفوا في الكوبا جديدة ربي يبارك. ها ها دوك نرجعوا لهم الاسعار. قلنا لكم فيها عندنا الكاسرول تاعها ربي يبارك. شوفي ربي يبارك يا مدام، la gamme، la gamme كاملة ensemble كامل. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، همه طبعا عشان ربي يبارك، شربي تقلشي طيبين تتقلشي. ها même حتى الضربة تاعها صحيحه. شوف شركة الالسي للاستيراد والتصدير بالحبه، هي بالحبه. تحبي تدي gamme كامل، تحبي تدي الحبة مدام. دوك نرجعوكم للسومه، ما تقلقوش ما تقلقوش. شوفي ربي يبارك ما شاء الله. ها روح زيد، شوف ربي يبارك. شوف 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 يا مدام، كحلي يا مدام. شوفي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفي زيد دور هذاك ديما شد التليفونات في زوج، لا لا جبد التليفونات على بعضهم، كل واحد شدو هكاك. شوفي ربي يبارك، تحفة ربي يبارك معمارية. شوف شوفي ربي يبارك المهندسين واش راهم يديروا. شوفي الهندسة المعمارية. ها شوفي ربي يبارك، البلاع بالسيليكون، الزجاج مقاوم ثاني للحرارة، اليد نتاعها هذه حديده ماهيش بلاستيك، هذه راه حديد، حديد تيفال. شوفي ربي يبارك ما شاء الله. ثاني كما قلت لكم العادة يا ساده، مضاد للصدى، تنظيم شركة الارسي ها للاستيراد والتصدير. قلنا لكم فيها نظام توزيع الحرارة، تشعلي النار منا تسخن منا عادي جدا. شوفي les bras تاعها كيش دايرين ربي يبارك ما شاء الله، تحفة، مخدومين بالكربون، بالكربون la finition. الهضرة على التلصاقه مدام. شوفي ربي يبارك، راكم تشوف فيها الحجم هذا الكبير، فيها الحجم الكبير وفيها الحجم الصغير. ها ها تاع راس الرويس. شوفي ربي يبارك. ها. راكم تشوفوا. شوفي ربي يبارك، même حتى هذا مقاوم تاعها، مقاوم الحراره، ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفي ربي يبارك. جبنا لكم رمضان يجري. ها رمضان على الابواب ان شاء الله، رمضان مبارك برعاية ابو جليل. ابو القلاليل. ايه واش غتقول لك عمتك، واش غتقول لك خالتك؟ الله يبدا 321. ايه زيدوا نوري لهم هذيك. نوري لهم الاخر حتى يطلعوا باش توري لهم احسن. جبنا لكم ثاني هذه المقلاة الهوائية 7 لتر، وراها ثاني 360 درجه. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. واش دير، تخدم الدجاج، اللحم، ال croquis، كل شيء ربي يبارك ما شاء الله. سلعه سلعه سلعه، ما تشعلش ما تشعلش، من تفتحها ما تشعلش. دزت شوف هكذا شعل. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه كملت لنا ونعاد ووفرناها لكم ربي يبارك. فيها تاع المنظم الحرارة، فيها درجه الحرارة، فيها ال minuteur تاعها ربي يبارك ما شاء الله. هذه طيب لزيت صحية ما شاء الله تبارك الرحمن. ربي يبارك، فيها 7 لتر، 360 درجه، خبز الشمال، وظيفة الطهي باللمس، digital. شوفي ربي يبارك، رقمية ما شاء الله تبارك الرحمن. شركة ميلتي سمار، اجعل الحياة ذكية. ايوا فيها garantie 12 شهر يعني عام. شوفي ربي يبارك الكوبا تاعها كي دايرة، ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. اي اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين وانت راضي عنا يا ربي. اختني اللهم امين. صح سكر، زيد لها هكذا. شوفي ربي يبارك الكسكاس تاعها بالصيبور تاعها ربي يبارك ما شاء الله. ما صيبتش نقبض بيد وحده مش مشكل. هاي وراه قلنا لكم كملوا، زيد عاودنا وفرناها لكم. اروح زيد نوريهم les thermos، روح اروح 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 اروح. ليش تلقى ذاك لا يحينا يحينا. شوفي ربي يبارك يا مدام، شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه كملت لنا وزاد عاود دخلت مدام، زدنا وفرناها لكم عايشه وبنتها ربي يبارك، deux pièces ما شاء الله تبارك الرحمن. لوح يدك من ثم، افتح لي بلا واش يحيتو لنا يلا. الله يبارك. شوفي ربي يبارك مدام، الزجاجة تاعها كي دايرة، زجاجة بيضاء مش زجاجة بيضاء بال garantie اختي، راك تدي ال garantie. قلت لك الكزازه البيضاء ذاك راه واحد emporta شوية جاتو زجاجة حمراء دار لها publicité، الناس كاع تبعاتو، قال لك الكزازه حمراء هي المخيره، هذيك ما كاش منها طول الحكاية هذيك. ها هي بيضاء ديها كي ما تحملكش، هرسيها وروحي دي دراهمك. فيها قلنا لكم عايشه وبنتها deux pièces. دور لي تشوف، ها شوفي ربي يبارك الكبيرة تاعها، هذا الحجم تاع كبيرة ثاني ربي يبارك. الله يبارك. دور السعر تاعها وراه السعر تاعها، السعر تاعها 450,000 فقط يا مدام، deux pièces. لا 550 لا 560 لا 600 لا والو مدام، deux pièces غدا صباحا باذن الله ان شاء الله، كمية محدودة. شركة المرخويه لمساعده الزواليه. هاي وراه مدام، كمية راه محدودة، 450,000 غدا صباحا باذن الله. وراه زيدني موديل اخر، موديل اخر، اروح موديل اخر، اروح زيد وريهم، زيد وري خالاتك عماتك، خلي بقى نهبطوا لهم من تحت نريشوا هذيك. هذه تاع القوبع اللي قلت لهم، تاع القوبع اللي دخلت المرة اللي فاتت حبه واحدة، هذه كملت لنا هذه وراحت. هاي ورا هذه، شد شوف شد شوف، كانت بالكوبه هذه القديمة، راك تشوفوا فيها، هذه القديمة، هذه دخلت deux pièces دوك عايشه وبنتها. ها الزجاجة تاعها ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، فيها واحدة bombée الشاي والقهوة، ها واحدة bombée واحدة simple، تجي deux pièces. السعر تاعها ثاني ارض. فيها مدام couleur هذا، فيها couleur ال grenado هذا وقالوا ال noir. اعطيني 08. زيد زيد ثاني الموديل هذا يا مدام. شوفي ربي يبارك الكوبا هذه جديدة، شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ها ارحي طول سربي طول، افتح لي شوف، افتح لعمتك، افتح لعماتك، افتح لخالاتك، زهيهم زهيهم زهيهم. زيد دور لي داخل داخل داخل. الزجاجة كالعادة، كالعادة يا ساده. ها شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. جو اعطيني شوف اللي تاعها هذه باش يفرقوا بين القهوة والحليب ما تذهب لهم. شوف ربي يبارك. شوف هنا المقبض تاعها، شوف المقبض تاعها هذه كي داير مدام، هذيك الكبيرة عايشه وهذه عويشه. ها شوف ربي يبارك المقبض تاعها هذه قدام بعضها هكذا، راكي تشوفي مدام. deux pièces ثاني متوفرة ثاني في ال rose، في ال noir، في ال blanc. ها وراه السومه السعر تاعها 480 فقط يا مدام، 480. نتحدى اي بشر، اي وحده تلقاها اقل من السعر هذا، 480. نتحدى اي بشر يدير السعر. l'origine. زيدني الموديل الاخر، الموديل الاخر يقدوري، الموديل الاخر الثالث، واحد زوج ثلاثة، هذو هما ثلاث موديلات. فهمتوا؟ هذه شحال قلنا لهم السومه؟ 480. ال couleur تاع هذه كاميرا مدام، كاين في ال blanc، كاين في ال rose، كاين في الموف، كاين في ال jaune، كاين في ال noir، ها كاين في ال jaune soirée، كاين الحيطول سربيطول. اروح زيدني، اروح روح تحت مني. ها قلنا لكم نبقى مدام، نبقى لي هذو شوية نحشم. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يصوب بالكامل. مازالوا ما طلعوش هكذا، مازالوا ما طلعوليش بزاف، ما طلعوليش بزاف. شوفي la série يا مدام، شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. زيد شوفي ربي يبارك ما شاء الله. السلعة الله يبارك. شوف السيليكون. Gamme كاملة، السيليكون مضاد للحرارة للرطوبه. شوفوا خاوتي خواتاتي، عندنا l'ensemble هذا ثاني او كمل، عاودنا وفرناه لكم اللي جاو ما لقاوهش، انا زيد جبت لكم. ها شوف ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفي يا مدام، شوف تشوف هذو اللي قلت لكم نحسب لكم ب 100000 ثلاثة، بقية فيها ثلاثة، تربحي معاها هذو ستة مدام، تدي ب 100000 مقامه كاملة جامله ب 100000 مع الستة هذو تاع ال four. جبت لي هذه، هذو ثلاثه، حط قلب. روح. هذو ثلاثة منا ستة، ونزيدكم كيسان ثاني، ها ليموناد، القازوز، الجيل، الماء، اللبن، الحليب ثاني هديه. كاين هذو مدام ثلاثة وهذو ستة وهذو ستة، ومعاهم شوشع ثاني في الغايبيه مجانا. كي تسقلي ولا اخبط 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 خبط يخبطوا خبطا، يلا كسرتها روح زيد. هذو مدام قلنا لكم زدنا وفرنا هاك زناتي، قولي هذا ب 100000 مدام، ثلاثة ب 100، هذو ستة مجانا، وزيدنا لكم ستة كيسان ثاني مجانا، وزدناكم هذا شوشع مجانا 100000. هذه الكوطه اللي كملت انا عاودنا زدنا دخلناها لكم. اعطيني الاسعار، نعطيهم الاسعار تاع المقالي والطوحي. هذه مدام السعر تاعها 420000، ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ديري حسابك بلا original، راه ماهيش copie، original. شوفي مدام، كاينه كبيرة تاعها 480 مدام، 480000. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. المقالي ارواح شوف 360، هذه الكبيرة يا مدام 28 سنتيمتر، 28 360 الف غدا صباحا. قلت لك نتحداكم اللي يجيب السعر هذا. هذه في ال nouveau 360 قد. زيد اعطيني الاخرى، هذه كبيرة 480 مدام، 480 mille. زيدني ارواح قدور. الصغيرة هذه 250 مدام، 250. شوفي ربي يبارك ما شاء الله، original ما شاء الله تبارك الرحمن، تحفة روعه، ما تحقروهاش تقولوا هكذا هي غالية. غدا صباحا ان شاء الله كي تهزيها وتشوفيها تبان لك 250. الرياشه كاين ال 26 مدام 290 الف، 290 الف. هاي وراها ربي يبارك. زيد هذه ال 26، 26 ب 320، 320 mille. يلا سير بيطول الحيطول، اروح نزيد نوريهم واش كاين لتحت ونقلعوا. اروح صاحبي، على بالي نبانو لكم غاليين شوية mais بصح ان شاء الله غدوه كي تلحقي ليها وتهزيها وتشوفيها هي تاتيريك وحدها، حتى تعودي ما كاينش شايفتها في الطاجيره تاتيريك. ربي يبارك ما شاء الله، سلعه بالضمان بكلشي. نوريهم الطاجين تاعها، série تاع الطاجين تاعها. اللهم لك الحمد. شوفي ربي يبارك الطاجين، شوفي ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. طاجين هذا وكمل لنا، كمل وعاودنا زدنا دخلناه مدام. شوفي ربي يبارك، شوفي ربي يبارك. سي شركة سي نظام توزيع الحراره. شوفي ربي يبارك ما يلصق اليدين، ال bras تاعو ربي يبارك moule واحد، ماهمش vis ولا الاخر. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ها السعر تاعو 350 مدام، 350. طاجين صغير هذا 32 سنتيمتر، وعندنا في الحجم الكبير مدام. شوفي ربي يبارك 420 الف. شوفي ما شاء الله كبير كبير، طيبي فيه كل شيء. ها تاع البايله، تاع الكسرة، ديروا فيه اي حاجه، البيتزا. ها شوفي السمك تاعو، السمك هذا على السمك ربي يبارك. شوفي اوعى روعه، قلت غدوه كي تشوفي السلعة كذا كي حقرتيها، بصح غدا صباحا كي تجي وتهزيها بيدك تولي تديها صح. هذا وزاد كمل وزدنا جبناها لكم مدام. ها ورا هذا وكمل وعاود جدنا دخلنا لكم. تعقلوا على هذا مدام، هذا الفنجان هذا هاو فيه الاشكال، les modèles، les couleurs، ربي يبارك ما شاء الله. شوفي ربي يبارك، فيه ال rond، فيه تاع الورده، فيه تاع النجمة. هذا اللي بعناه ب 90000، هذا اللي بعناه 90000، زوج ب 100 ب 180000. غدا صباحا ان شاء الله 75000، زوج ب 150 غدا صباحا ان شاء الله. هذو زوج باقيات هكذا تدي 12 série، 12 فنجان و12 support تاعو 150، 150000. هذو غدا صباحا باذن الله 150000. ارحي طول سربي طول حتى طول، يلا ريش 150000. كمية هاي وراها اللي كاينه، الكمية اللي بقات هذه هي اللي بقات. غدا صباحا 150000 زوج باقيات، تهني نهائيا. هذو تاع رمضان ان شاء الله تاع الحطه. يلا صح، جبناكم معشوق الجماهير اللي هبل الناس اللي قلاكم. شوفي ربي يبارك، جبنا لكم ال chariot تاع الخضرة، هذا الحطب يدور، الطابله تاعو ربي يبارك، هي باروجه باروج، وهذه طابله تاعو مدام هي جاية رخام ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ال chariot تاع الخضرة، افتح وافتح، نحلو نحلو نحلو. هذا قلنا عندك خدمة ودي لا خدمة. روح اقلع ال sachet، يشوفوا عماتك وخالاتك، اقلع على يشوف. Service قهوة حليب مدام اللي كان يدير 1,250,000 رانا درنا له 680,000. 680. خاصني chariot، ها هو راه chariot اختي، ها هو chariot. انا جبت لكم ال chariot بكميات كبيره، انا طلقت لكم الفيديو نتاعو الصباح. الراحي مطلوب، الراحي مطلوب، نعم نحن في الاستماع، باينة بلي الراحي مطلوب. هبلوني عنه هذا. ايه انا جبناه لكم ووفرناه لكم بكمية كبيره، كمية كبيره. العباس قاعد. تحياتنا من بالعباس الى الشركة المصنعه. انا هنا ارحي طول سربي طول، ارحينا انت من هنا وحنا نروحوا لهم منا، نتهلاو فين. يلا بار. ريقلنا نريقلو، ما تريقلش خليتنا ناكل هكذاك مباصين. ريقلوهم ثاني، ما ريقلش. يلا حتى وما تريقلش انا هنا تحب كيما ظهر لك. يا حسرة. يلا افتح افتح يفتح عنك ربي يفتح. افتح. بلال خليفه، بلال بن خليف، تحياتنا لاهلنا. مرحبا بك بلال، مرحبا بك، مرحبا بكم. مانيش قادر. مرحبا اللي جاو جاب واللي حضر وغاب، ورينا برات على تاين تاع ضيافة وتقول لي البراد وانا يطيح مني النص. قصة عجيبة غريبه. شوفي ربي يبارك بالبروه تاعو، فيها trois étages ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف راكم تشوفوا فيه، عجبكم ما عجبكمش هذا ال chariot تاع الخضرة تاع الفواكه؟ ها فيه les couleurs، هي فيه les couleurs، هي فيه. شوف ال couleur تاعو، كاين foncé كاين ال clair. ها بالرواد نتاعو ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. Trois étages، quatre étages normalement بالطاجه الفوقانيه بالطابله تاعو. روح قداه نديروا له السعر هذا؟ قداه؟ ها؟ قداه نريشو؟ قداه نريشو؟ نديروا له كيما داروا له. تحياتنا للزعماء، تحياتنا لخيتنا خالد الزين ليك وحشه، زهير مرزوقي تحياتي تحياتي تحياتي، dédicace للبازار الزروتي ولاية المسيله، تحياتنا 5 جويليا. ايه ام جهة service قهوة كحل كاين اختي 680 تاع 1,250,000، راني رحيتو ريشتو هتكتو طيحت له قدره ب 680,000 فقط. يلا نش 6 pour 23 pour 10 gratuit. يلا تحفة فنية عالمية استراتيجيه. ها يلا هاي ايه فكرتني، نسيتها زعما قلت نعمروا خضرة ونقول لهم غدوه اول وحده فدي تشري chariot تديه معمر. واش رايك؟ واش رايك؟ والله غير نسيتها والله، زعما قلت ندير فيه الخضرة نعمروا خضرة واول وحده تدي ال chariot هذا تديه معمر بصحتها. خضر وفواكه انت 20 مليون ما تعمروش. 20 مليون تعمر الطاجه. يا والله العظيم. قلت لك كل شيء في القمه. عايش اختي مرحبا بك. top. يلا يلا شحال نديروا السومه؟ شحال ندير لكم السومه هذا؟ شحال يساعدكم؟ شحال يساعدكم؟ شحال ندير لكم؟ 400 450 ولا 400 نديروا له هذا وتاع الاخر. مش حطب هذا، مش حطب هذا، هذا faïence ولا النفاخ هذاك واش تقول الصورة هذاك. ها قلب لي تشوف، ها ورا دور، ها ورا ربي يبارك فيه حبه faïence direct. شوف ربي يبارك ما شاء الله الحطب تاعو ال plan تاعو ب les vis. شوف ربي يبارك بالرواد تاعو. دور دور دور. شحال ندير لكم؟ 260 كيما ميمي فاطمة الزهراء قالت لك تحية نجمو contre على خالدو، قالت لك contre على خالدو. عدل لي عدل لي عدل لي. شحال ندير لكم ال chariot هذا؟ شحال نريشو؟ شحال نطيحوا له قدره؟ قدا نطيح له قدره؟ Oui قدا راه يدير عندكم انا في بالعباس قدا نريشو. Oui اكرمنا يا خالي. يلا شحال ندير لكم السومه؟ يا هضروا برك. يا شوفوا لي ال chariot، نروح نوريكم واحد الحاجة اخرى بخلاف ال chariot. ها راه جبنا لكم porte-chaussures. ها شوفي ربي يبارك ما شاء الله. نحي لي نحي لي. شوفي ربي يبارك. شوف زلات. شوفي ربي يبارك. ها فيها deux portes ربي يبارك، فيها quatre étages. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تحفة. ورينا ورينا الله يبارك. شوفي الرجلين تاعها كيش دايرين ربي يبارك ما شاء الله. ها وري لك الركب هذيك عندها غدوه مهمة، الاخر يركب مع عبدو. عبدو عنده مهمة ان شاء الله غدوه يركب. ها مرة les vis تاعو، واحدة تجي الفوق واحدة تجي لتحت، هو اللي يسمى طاجه زوج ثلاثة اربعة les étages. طلع برك شوية. خليها كيما راه هكذاك برك، تبغى يشوفوا برك ومن بعد هما غدوه ان شاء الله نركبوا لهم سوا. مش مشكل مش مشكل عادي عادي. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ركب هذيك شد لك هذه باش ما تطيحوش. عادي ركبها برك، هي الصباح تركبها مرة من les vis تاعها وصوالح حاليا تركب بهم هنايا معاها. شوفي ربي يبارك deux portes ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها شوفي ربي يبارك الزخرفه تاعها والاناقه تاعها. ها فيها les modèles، فيها les motifs madame، les couleurs. ها فيها ال versage فيها ربي يبارك. Finition ما شاء الله ما عندك ما تهضر. Finition ما عندك ما تهضر اخويا. شوف ربي يبارك. زيد كاين ها les couleurs الله يبارك. يلا باري شانيل. يلا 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 خير واختار وعمر كوزينه ودار. زيد نوري الموديل الاخر. زيد شوفي هذا madame trois portes، هذا قلنا deux portes. شوف ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها trois portes، فيها ثلاث بيبان. او جاي. افتح الباب، افتح. ورا الباب. شوفي ربي يبارك يا مدام، فيه couleur الابيض، فيه ال doré بال blanc، فيه noir بال blanc، فيه noir بال doré. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. واش جاو يحوسوا على البرج يسير. انا افتح لهم الباب، شوف شكون، شوف شكون. تفضلي تفضلي مدام، شوف شوف اختي، شوف شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. فيه trois portes، فيها وين تحطي الفازات، فيها وين تحطي صبابط، فيها وين تحطي قشك، فيها وين تحطي حوايجك صوالحك. روعه ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا شحال شريتوه هذا؟ تاع 650 الف. ال friteuse madame درت ندير لك 1750 الف، مليون و750، فيها 7 لتر، قلنا لك digital. زيد يلا شحال نديروا السومات؟ هذه مدام غدا صباحا باذن الله ان شاء الله تاع deux portes 420 الف. هذه 420 الف غدا صباحا ان شاء الله. قلنا واش فيها؟ فيها الشانيل. شوف فيها الشانيل، زيد فيها Louis Vuitton، فيها شانيل، فيها Louis Vuitton. شوفي ربي يبارك ما شاء الله، شوفي ربي يبارك فيها لاكوست، ما فيهاش، فيها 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 الشبوبي والهبوبي والرعودي. ها فازاتشي. شوفي ربي يبارك، هذه غدا صباحا ان شاء الله تاع deux portes ب 420 الف يا مدام. وقلنا لكم تاع trois portes هذه ان شاء الله 495، تحطيم الاسعار. هذه الرعده، هذه اللي ضربتها الرعده. شوفي ربي يبارك، هذه ثاني فيها les couleurs madame، ها فيها les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. ماذا بكم، ماذا بكم اللي تشري تدي معاها الشيء، ما كانش اللي تقول لك نخليها عندكم. يلا هذه قلنا لكم trois portes madame، trois portes هذه ب 495 الف ما شاء الله تبارك الرحمن. deux portes قلنا لكم هذه ب 420 الف فقط. نروحوا لقدور الشحمه. هذا مدام غدا صباحا عند ابو جليل 220 mille، 220 الف، 220 فقط يا مدام. ها حق ال 220، حق هذه الحبة تاع ال faïence هذه ربي يبارك لك، شوفوا فيها ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. 220 تاعكم ما تستهنى. هذه كاملة مدام chariot كامل جامل 220 mille، 220 الف، 220 الف، وكل حركة تعتبر تشويش. زيدني يا نجمو، ارواح هات لي هذاك النخيل هذا. ارواح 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 ارواح، خلينا نطلقوا علينا الحال، رانا رايحين ان شاء الله على ربي. يروح نروح، راني رايح انا. وري لي تاع البايت تاع الموس هذا الحامل. زيدني هات لي الباطه تاع خدني هذيك. هاتي شوف هذه بعد ما كانت دير 450 الف، 24 pièces هذه. شوفي ربي يبارك ما شاء الله. الله يبارك. شوف شوف الجودة. يلا بارك. هيا ال chariot تاع الخضر اللي يجي صباح يديه معمر. هاي اول واحد يديه معمر، 220 سعر فقط ويديه معمر. يلا مرحبا بكم، اول واحد عمرو له. عمرو لها، دير لها، جيب لها شوية، كثر الكزبر بزاف. كثر الكزبر بزاف. ولا الاخر ما كثر كزبر ولا بطاطا. service table، service table. شوفي مدام، شوفي ربي يبارك، بعد ما كانت دير 450 الف، فيها 24 pièces يا مدام. من كل هاي وريهم هذه. شوفي ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ها فيها المغرف تاع القهوة تاع dessert، وفيها المغرف تاع الماكلة الخدمي ثاني، وفيها الفرشيطه مدام. سما 6 fois 4 24 قطعه، دات 450 غدا صباحا عند ابو جليل 250 mille، 250، كمية محدودة. ريحيطول سربيطول، هذه d'origine original madame، ما تحول ما تصدي ما تندب على راسها. روح هذه غدا صباحا بربي ان شاء الله. هو مش في ربعه هذو 250، 24 قطعه، مصوالح كاملين 24 قطعه، 250 الف يا مدام. تتهنى direct رمضان برعاية ابو جليل. زيدني وري لي الموديل الاخر، زيدني نريش الموديل الاخر. يلا 6 pour 23 pour 10، نشرب الحليب ولا نذهب الى الطبيب. ها ورا ثاني مدام، شوفي ربي يبارك. هذوك اللي داو بعد ما كان اسمك خالد، اللي داو اسمك زعما راهم يريشوا كيف. ما يقدرش تريش تاعنا وحده، حنا نريشو direct، حنا نجبدو الريش direct، بصح هما يدخلوه يديروا في المسخون ماشينه ويديروا في المسخون. حنا لا سخون لا والو، ثم ذم ذم في البلاص ريش. ربي يكرمكم كما اكرمتونا مدام. هذه تاع 650 ال pack الكامل الجامل هذا تاع الهمات الحطات تاع المناسبات ربي يبارك. تاع شوفي ربي يبارك، شوفي السمك بسم الله ما شاء الله. شوفي ربي يبارك 10 18، شوفي ربي يبارك inox vrai هذا بال garantie madame تاع 650 غدا صباحا. قداه ريشم، قداه ريشم، قداه نرحيم، قداه نبلشهم. 450 زيدوا تاع 450. اكرم خويا وخاوتك، اكرمهم اكرمهم، جاو قصدوك الناس الزواوله الناس الملاح هذو. يلا اختي خاوتي يلا. هذو تاع 650 غدا صباحا باذن الله تعالى ان شاء الله. صديقي قال لي 450 وانا زيد نحرقوا ب 100000، وهذه 100000 هديه من عند. وانا ما دير قدر. لا انت ما عندكش قدر عند هذا. هذه هديه ب 100000 خاطر العبابسه كاع اللي يحبونا وكاع اللي يتابعوا فينا، خاوتنا خوياتنا. ان شاء الله غدا صباحا 24 pièces هذه، ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. 350 بالخساره، بالخساره 350,000 بالخساره. والله غير 350 بالخساره. الله يربح الناس بالعباس يستاهلوا ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا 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 اروح زيد شوية شوية. ايه هات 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 هذيك نسيتها طول. هات الحبة، هات الحبة ومن بعد نكوبي live ونتكلوا على الله. يا ترى عجبتكم السلعة تاع اليوم؟ السلعة تاع اليوم ولا والو؟ قولوا لي، قولوا لي تعليقات، قولوا لي. يلا 6 pour 23 pour 10 gratuit. يلا نشرب الحليب ولا نذهب الى الطبيب. هات لي حبه، هات لي عندك حبه. قول لهم ثانية كملت هذيك وانا زيد وفرتها لهم، يستاهلوا الناس بالعباس والله يهون عليا كلش عليهم. عند ربي نحبهم من هالعباس. حتى انا والله نحبهم من عند ربي. الله لازم تركب يا اخي، لازم تركب. هات شدوها هكا، حطها باك شدها المور، هم يعرفوها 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 مدام هذه. ها هذه السلة تاع عباك اسمه راح لي قاعد ساكت. هات لي هز، جبد عني الكيسان نحطها لهم هنا، جبد عني الكيسان هذو حطها لهم هنا الفوق باش يشوفوها مدام اختي. déjà موصيني عنها بزاف الناس، بزاف موصيني عنها. هذه كملت وزيد وفرتها لكم مدام. هذا ال grottoir ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ايه تاعي. يلا حط بارك. يلا يلا راه كاينه مفاجاة ان شاء الله في الايامات الجايين، مفاجاة مش مفاجاة، مفاجاة مدويه كبيرة ان شاء الله. رانا نحضروا لكم في واحد المفاجاة، خلوها ربي يبارك. من ركلات الجزاء. ايوه وكل حركة تعتبر تشويش ان شاء الله. فرحه بالعباس jamais jamais فاتت عليه. ادعونا ربي يبارك. ادعونا ربي يبارك. ينفع العصاية نجيب. دير برك هكذاك copier هكذاك، دير هكذاك برك ومن بعد ام على بالهم كيفاش دايرة. هذه مدام ثاني اللي كملت هذه ال grottoir هذا اللي كمل، خلي كيما راه هكذا كم يشوفوا يعرفوها بال plat تاعو كل شيء. هذا تاع l'inox madame هذا وكمل عاود جبناه، السعر تاعو 220 فقط. خلي عليه كيما راه، ارحي طول سربي طول 220 فقط. هذا وكمل وزدنا جبناه. انا عمي متوفر. ايه يلا زيدني السلعة ثاني مدام. وين رايح؟ روح دير لي تاع اخر تعليق وخليني نكوبي، راني راح نتكل على ربي. هات لي التليفون، هات. ها وراه يكسر لكم الاولاد السلعة ان شاء الله، وغدا الملتقى باذن الله مع سلعه جديدة ثاني. غدوه كاين جديد، غدوه ثاني كاين live جديد ان شاء الله. ها وراه ال quantité كاينه madame، quantité ما لا نهاية ربي يبارك. حنا اهل ال quantité. عند حميد ربي يكمل لكم بالخير، امين ان شاء الله. زيد هات لي تليفونك، هات لي تليفون باش نشد اخر تعليق. قولوا لي واش عجبكم واش ما عجبكم، واش شكون اللي في قلبها حاجة نريشها، شكون اللي هذا ثاني وتوفر ثاني كاس حياتي هذا مدام تاع التاي، هاو كمل وزدنا عاودنا وفرناه. السعر تاعو 30 في 6، ثاني تاع الحرارة، ثاني قاوم الحرارة بزاف، ثاني ربي يبارك ما شاء الله. جاي في ال simple madame هذه غادا ان شاء الله ب 60000. لا اله محمد رسول الله. 6 هكذا ب 30000، تدي زوج باكيات ب 55، واحدة باكية هكذا اختي الكريمة ب 30000، تدي زوج ب 55000. ارواح اطلقني، ارواح ارواح ارواح. يلا قولوا لي كش عبد المؤمن اكوس، تحياتنا تحياتنا، ربي يعاونك خالدو. 6 ب 20 و 6 cadeau. مرحبا بكم تحياتنا. هات لي هات لي باك تليفون باك، دير لي تاع اخر تعليق برك، نزيدوك ما نفرحوا واحدة من خياتنا برك ونروح. يلا يلا نكوبي ال live. الله غالب سمحوا لنا طولنا عليكم، وعندنا ثاني live في وهران مسلسل واحد اخر من مسلسلاتكم الله. بسم الله. مسلسلات مدبلجه. خاوتي خوياني راح نكوبي ال live. ليلة سعيدة ان شاء الله، امسية طيبة ان شاء الله، بالخير والعافية ان شاء الله. وسمحوا لنا كش ما زلت لسان، كش ما حاجة مش مشكل. طيب ما شاء الله. لا حبس لي حبس هكذا وعاود démarrer جديد. يلا نحسب من واحد لثلاثة ونكوبي ال live. 1 2 2.5.